الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والرسل وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال تعالى في مقام آخر: ورفعنا لك ذكرك. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا رحمة مهداة. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ولله در القائل حيث يقول وأحسن منك لم تر قط عيني، وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. رئيس الحفلة الميمونة، وأساتذتي الكرام، وإخواني الطلبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. اليوم أقرر أمام حضراتكم حول موضوع سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، وهو الموضوع الذي لا أستطيع أن أبين كله، ولكن أبين أمامكم قليلا منه. أيها الأعزة، تلوت الآية: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. جعله الله رحمة لجميع العالمين، أن محمدا من يمدحه جميع العالمين، حتى السمك في البحر والطيور في جوف السماء، والملائكة أيضا يمدحه، كما قال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي والله تعالى يمدحه. أيها المستمعون الكرام، وقال تعالى في شأن حبيبه: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وحافظا للأميين، أنت عبدي ورسولي سميتك المتوكل، ليس بفظ ولا غليظ ولا سخاب في الأسواق، ولا يدفع السيئة بالسيئة، ولكن يعفو ويغفر، ولا يقبله الله تعالى حتى يقيم به الملة العوجاء، وآذانا صما وقلوبا غلفا، وأصدره بكل جميل، وأحب له كل خلق كريم، وجعل السكينة لباسه وشعاره، والتقوى ضميره، والحكمة معقوله، والصدق والوفاء طبيعته، والعفو والمعروف خلقه، والعدل سيرته، والحق شريعته، والهدى إمامه، والإسلام ملته. أيها الأعزة، قال الله تعالى: ورفعنا لك ذكرك. أي قال الله تعالى: يا أيها النبي ألحقت اسمك باسمي في كل مكان إلى يوم القيامة. لو كان ذكري تحت الثرى فذكرك يكون تحت الثرى، لو كان ذكري في جوف السماء فذكرك يكون في جوف السماء، لو كان ذكري على الأرض فذكرك يكون على الأرض، لو كان ذكري في التوراة فذكرك يكون في التوراة، لو كان ذكري في الإنجيل فذكرك يكون في الإنجيل، لو كان ذكري في الزبور فذكرك يكون في الزبور، لو كان ذكري في القرآن فذكرك يكون في القرآن، لو كان ذكري
تشترط. السلام عليكم.